بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. أصبحنا وأصبح الملك لله. طبعا اليوم صديقاتي، بنات، عزيزاتي، اليوم راح نبدي الفيديو مالتنا، راح نسوي مرقة سبيناخ. أمس مرقة باقل، قبلها دولمة، قبلها سمك شوي. يوميا نسوي. هاي ام البيت قلت لكم تفكر بالليل وتعبانة وكل شي ما محصلة. طبعا المرة الناجحة ام الزوج كل شي ما تحصل، تركض وتعبانة وكل شي ماكو. هسه اقول لكم شلون الفرق بين الناجحة والمو ناجحة، المحافظة على بيتها والما محافظة على بيتها. شو هسه القانون كله على الما محافظة على بيتها. شو هسه احنا محافظين على بيتنا واولادنا ونركض وتعبانين وكل شي ما نحصل. نقدم بالتعيينات ما يقبلون. انا ايش قد قدمت، يشيلون معاملتي يذبوها. جا اكتب متزوجة، انت عندك رجل؟ جا عندي رجل غير عندي شهادة. يعني ام رجل كل شي ما تحصل، يعني بالبيت تركض وتعبانة والرجل ما ينطيها وهم كل شي ما تحصل. ولا مطلقة هسه الحقوق كلها إلها. اولا تاخذ الحقوق كلها من الرجال، تاخذ النفقة وتاخذ المعيشة مال الأطفال وتاخذ الغايب والحاضر. هي عايلة مو عايلة، كل المن للمطلقة. هسه خطينا هذا قرايبنا تزوج صار له قد 6 اشهر هو وزوجته، لعبة بيه لعب وما تطيب، بنية قوة صارت عندها، حتى خطية ما تهنى. خذها ابوها وامها وراحوا، انطينا هويتك مالت الراتب ناخذ بيه قرض، بيع بيتك هذا بالولاية وخلنا نروح هناك يم مهنا. ما قبل طبعا، وهو فقير كلش فقير. هسه اشتكت عليه والحقوق كلها اخذتها، حتى الغرامة سجلتها ب 12 مليون، هي غرفة بمليونين، حطت لها محامي. القاضي يقول كل لها الحقوق، العاين ما معاين، انت مطلقها، هي تطلب الطلاق، حقوق كلنا مطلقات. والنوبة رعاية يعطوها راتب رعاية، ها، والوظيفة إلها همينة. خطية ما عندها، مطلقة، يعني تاخذ رعاية وتاخذ الوظيفة وتاخذ شنو حقوقها من الحاضر والغايب، كل نفقتها كلها تاخذها. والمتزوجة كل شيء ما إلها، حافظة على بيتها وشريفة وحافظة ومربية جهالها وتركض وتعبانة وضيم الرجال، وحتى 5000 ما يعطيها، كل شيء ما إلها. بلكت رئيس الوزراء يشوف المتزوجات المحافظات على بيوتهن، جا غير يدير باله عليه. والله انت متزوجه، يعني متزوجه شنو كل شيء ما على حقوق المتزوجه؟ ها، ما لها اي حقوق. لان شنو الرجال تدري ما ينطي المره حتى العتها راتب. بس كلهن المعلمات هاي المدرسه اليمنى، والله هاي حماتي تقولها المعلمات كلهن تطلقن، لان الرجال ياخذ الراتب ويضغط عليها. قالت لك احنا خلينا نطلق، رواتب كلهن 1.5 مليون و1.25 مليون ومليون. قالت لك احنا راتبنا ان ناخذ الزيارات ونروح للعمره، نروح سفرات، نتونس، الراتب ان على الاقل مو الرجال ياخذه. فكلهن هسه طلبون الطلاق. يعني هسه انتم شجعتوا الناس على الطلاق، يعني هسه بالعكس طلعت المتزوجة المحافظ تعبانة. والله نقعد من 6 نركض يروحون للدوامات، والنوبة نبدأ بالشغل، نركض نريكم، والنوبة نبدأ بالبيت، ايش قال الغدا، ايش قال العشاء، ايش قالت الاماعين، ايش قال المسواق، ايش قال كلها. والرجال بعد ما يطي المرة، قوة قوة تحرمص له 5000 لو 25 للزيارة يطيها. والله هذن النسوان ويمنا والقرآن يكسرن الخاطر من يمنا، والقرآن يجني لعتها رجال، كل وحدة زوجها مفوض وزوجها بالحشيد وزوجها موظف، والقرآن ربع ما عتن. والله العظيم احنا مو عندنا محل الولدي، ها، والقرآن يجاني العصان بديهن، مرات اعطيهن دين، ليش ما يسددن؟ ها، يسكتن. يابا ما ترضى تعطينا الزلم وما يرضون يعطون المرة، حاكمينها وما يقبلون يعطوها. الرجال يعني المرة لو عنده ما يعطيها، لا طلقت لا يعطوها حقوق ويعطونها واجبات ويعطونها رعاية ويعينونها، يقول خطية مطلقة عينونها. والله أنا ذيك المرة رحت كملت امتحنت، ها، برا السقوط، برا تقريبا هيجي 2010 رحت امتحنت لقيت ذني الكاتبات كلهن يمتحنن، كلهن متعينات، كلهن ما عندهن شهايد. قلت انت شلون تعينتن؟ بس المطلقات متعينات والله العظيم. قلت لهم بس انا وحده متزوجه وتعبانين وش حالنا المتزوجين. قلت لها شلون شو اسمه، شلون تعينت؟ ما يعلم. قالت كم مطلقات، غير اجى امر من الوزارة المطلقات، وهن يطلعن بالتلفزيون همين ما عندنا مطلقات وباش نعيش. عطوهن الرعايه، سووا لهم الرعاية هسه، وطوهن وظايف، اللي عندها شهادة والما عندها شهادة كلهم تعينوا، بس بقى خطيه المتزوجات. والله المتزوجة اليوم والمتزوجات مظلومات والله العظيم. والله قلت هسه يجني والله بالقران ربع ما عندهن خطيه. اقول لولدي خطيه طون، والله ما عندهن. ذاك اليوم انا استلمت ورث همينه من اهلي، هم مو قليل، هو قليل مو هوايه، قليل تقريبا 8 ملايين هيجي همينه ورث حصلته. سويت انا هذا الورث، طلعت الزكاة من عندي، حسبتين، قالوا كل مليون 25 الزكاة. انا دائما ايد الزكاة، ليش؟ لان الزكاة مذكور بالقرآن، ازيد من الخمس الزكاة. الخمس ماكو تقريبا، بس من المعركة وغنائم الخمس. الازيد شيء الزكاة، بس ما حد يحكي بالزكاة. والله قريت، انا دائما اقرا قرآن القى الزكاة، كل آية مذكور الزكاة، كل حتى من تدخلين على الإمام الحسين هم تلقين قطعة بوجهك مكتوبة عليها على الزكاة. ايه، فأنا سويت كل مليون قلت 25، صارن 200,000. سويت أنا مو وابني هذا الزاير انبسط بالمحل، سويت مو يجن تعبانات والله ذن المتزوجات بالقرآن كلش تعبانات. سويت أنا كل وحدة طبعا بس افتح اسجل اجت ارو والغاز. ايه، فانا سويت قمت اي وحده متزوجة شو اعطيها؟ 10، واشوفها تعبانة كلش كلش والله العظيم اعطيها 25. قلت هذا احسن من المطلقات، المطلقات يطلعن اخر موديل والملابس وموظفات ورعاية عتن وراتب نفقه وهجره وغراضهن. قلت احسن من الخطية المتزوجات والله تعبانات. قلت انا اعطي للمتزوجات التعبانات المساكين والفقراء والايتام. قلت هذن خطيه مساكين، هذن والله مساكين. قمت اعطي كل وحده هاي 10، قلت لها هاي ديداشه، هاي هذن 200,000 عندي، وزعيتهن والله زكاة للنسوان ذن التعبانات المتزوجات. طبعا اكو فرق هواية هسه بين الزوجة المتزوجة والما متزوجه، وتحافظ على بيتها وتركض وتعبانه. والله من الصبح لهسه نركض ونحضر ونلم فراشات، نجهز للغدا. ها شوف للغدا حضرنا للغدا، هذا لحم وهاي اللوبه هم حضريتها. وهسه راح شو اسوي؟ اسوي مرقة. وهاي المواعين كلها غسلناها ورتبناها، وهسه راح احضرهم سبيناغ للغدا، وبراها تمن والنوبة وشي يجي وشي. طبعا احنا هاي محافظين على بيوتنا ومحافظين على جهالنا وقريناهم ووصلناهم مرحلة، والقرآن كل شي ما حصلنا، حتى لا حتى خريجين ما كل شي ما يعني كل شي ما حصلنا. تروح تقدم، والله انا قدمت ايش قد كم سنه، كل سنة اقدم على التربية يشيلون معاملتي يذبوها. انتن متزوجات انتن روحن عندكن زلم، كان زلم شنو يشطونا؟ غير احنا درسنا وتعبنا، والله الدراسة تعبناها، كنا صدق دراسة مو مثل هسه. الراسب يروح اهليه وياخذ شهاده، لو يروح الماجستير ياخذ شهادة ووجهه هو والقران كل شيء ما يعرف. والله هسه اعرف انا واحد صناعة قوة قوه، ودوه اهل الصناعه، راح درس محد، والنوبه راح درس هندسة مهندس، وهسه يدرس ماجستير كله بفلوس. جا هو لو بخير كان درس قبل الدراسة عبان صدق، مو هسه، هسه كله بفلوس، تدفع فلوس يعطونك شهاده. واحنا اهل الدراسة الصدق الحقيقيين. والله هاي جارتي والقران سادس ابتدائي مخلصه، والله درس جهالها بالثالث متوسط سادس ابتدائي. قلت لها تعرفين؟ قالت ليش ما اعرف، عبان صدق دراسة قبل بالسادس ابتدائي قبل، وبطلت، هم صار عندها ظروف بطلت من المدرسه. بس شني صدق تدرس جهالها، صدق دراسة زينة والله العظيم. ظل صافني عليها، تقول على الانترنت واشرح لهم، وهسه ولدها اوائل، واحد بالثالث متوسط، واحد بالثاني، والبنية اولى بالرابع ابتدائي. والله ذاك يوم 9 اخذت، سوت عمل هي المرأة. قلت لها شوفوا عبد الدراسة مال قبل، شوفوا الدراسة مال التسعينات مال الحصار، عود هاي الدراسة مال التسعينات المو زينة. وهسه ايش كبره وخريج كل شي ما يعرف. اقول له ذاك اليوم وين صايرة ما ادري محافظة ما ادري وين، قلت له عراقية وين صايرة، ما يعرفها، ما يعرف وين صايرة المحافظة. هاي دراسة هسه وخريجي. يلا على كل، هسه نناشد احنا رئيس الوزراء، وكتبوا لنا بالتعليق من الاحسن، محافظة على زوجها لو المطلقه؟ ولو هي اكو بهن ينظلمن خطيه، اكو بهن ظلم يطلقن، واكو بهن صح هسه يعني، بس هم شجعوني هواي، ينطون يعني النفقة والكل شيء الهن، كل شيء الهن، التعيينات، الرعايه، اللي اخذن حريتهن وين ما كان. واحنا والله حتى حسرة علينا نطلع، حسرة علينا نروح للزياره. ها يلا بساعة تعالن يلا، ونركض، بس نركض وتعبانين والله العظيم. يلا هسه خلينا نسوي غدانا، بس هسه انطوني رايكم بالله، منو احسن، محافظة على بيته؟ ولو هن مظلومات، هم اكو بين مظلومات، بس هواي يعطوهن حقوق، هواي يعطوهن حقوق. يلا الحمد لله والشكر. هسه احنا على كل، يلا هي يقول لك هسه الرسول قال تغسل الجدر مال البيت غسلينه الك بيها حسنه. هذا الجدر مال التمن والمرقه نغسله الك بيها حسنه، يعني مكانه كله عند رب العالمين كلش هو. ان الحمد لله والشكر نركض وحافظنا على بيوتنا وعلى ولدنا وعلى زواجنا، الحمد لله والشكر. يلا هسه المهم مو بالفلوس هي المهم، بس والله احنا تعبانين، والله والله تعبانين، بس رب العالمين ان شاء الله يقدرنا وان مكانه عند رب العالمين. وهاي صديقاتي عزيزاتي، هاي شوف هسه شنو ثرمت ال spinach او حمسته، خليت له هاي اللوبة فوقها، هم سلقتها على صفحة، واللحم سلقته، وهاي ثرمته ناعم spinach والحوائج مالاته، وخليت له بس فلفل حار شوية وشوية طعم بهارات قليل، لأن هي ما أريد تصير صفرة، ما خليت لها أي شيء، بس فلفل ونومية بصل طبعا. وهاي شوفوا شلون هسه بقى، خليت لها معجونها بحمست، احسن من المعجون شنو ينحمس وياها، وبقت بس ماي الطماطة، لما كلش ماي هيشه اخليه ماي الطماطة. شوفها شلون صارت حمست، شلون صارت طيبة، كلش طيبة وطعمها. هاي بقى بس التمن نقعته، تمن بشاوة هم درجة أولى، نقعته وطبخه على نار هادئة طبعا، خليته على مود شنو ما تحترق، نار هادئة، كله نار هادئة. وهذا التمن همينه، هذا التمن نقعناه بشاور. هاي ماي طماطة معجون انا خليته وياها حمسته، وهاي ماي الطماطة لما اشوفه كلش ينشف اذب ماي الطماطة. هاي اليوم مرقتنا مرقة spinach وتمن.